السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم المهندس عمران الحداد من اليمن. في هذا الدرس إن شاء الله سوف نقوم بشرح السامبلز، البوتون سامبلز، هذا البوتون. نقوم بشرح ما هو وماذا يوجد داخله. هنا السامبلز من اسمه سامبلز يعني أمثلة. السامبلز هنا البيسكس. إذا كنت مبتدئا مثلا hello world عندما يطبع extra أو open print hello world عندما ضغط عليها hello world كما قلنا. هنا السامبلز مثلا البيسكس تكست input عندما تكتب open. هنا مثلا print ادخل اسمك إمرانكو 1 إمرانكو انتر hello إمرانكو. اوكي. اوكي الآن بقية السامبلز مثلا هذه البيسكس functions generators dictionaries تصفحها واستمتع بها. numpy arrays array relationship array slicing merge and split مجرد أمثلة للتوسع. مات بولد هذه مكتبة بلوت 3D مثلا open found missing libraries for libraries are missing مات عفوا. هذه هنا يقول لك import numpy مات هذه المكتبة غير موجودة، والرسالة السابقة يقول لك هذه المكتبة غير موجودة، هل تريد تثبيتها قبل العمل؟ عندما تضغط run سيعطيك logs error trees most recent calls ما فيش import model not found error no model named name by. هذا الموديل name by غير موجود، تقوم بتثبيته. عندما نعود إلى البيب هنا ننظر إلى name by هل هو موجود أم لا. نم KLM لا يوجد MP ما فيش numpy. quick install ها هو numpy install array processing numpy تقوم بتثبيته من هنا. العديد من السامبلز مثلا numpy metasploit KV مثلا KV GUI عندما نأخذ مثلا showcase أو مالتي ستروك extract ونضغط run واجهة KV كمان. اوكي انظر إمرانكو history no surface database select all settings واجهة. اوكي أمثلة مجرد samples يمكنك التعرف عليها وتصفحها وقت ما تشاء. هنا مثلا كاميرا مثلا اكسترا found missing libraries الباي كيو تي غير مثبتة. اوكي مثلا هنا في معنا السامبلز من ضمن السامبلز في معنا تيكي انتر مضمنة تكست اديتور themes مثلا themes او turtle جميل. نضغط run انظر الى turtle هذا فطران للرسم. هذه مكتبة التيكي انتر لا تعجب، فالبايثون رهيبة وجميلة جدا. اوكي هذا كل السامبلز يمكن تصفحها كاملة open cv transflow وما إلى ذلك. نسينا نتكلم عن حاجة مثلا basics عندما تضغط على يوجد لدينا open or extra open يفتح الملف ويبقى غير محفوظ. عندما تغير عليه تضغط عليه حافظ save. أما عندما samples
basics hello world extra يقوم بتحميل الملف، بتنزيل الملف إلى ملف باسم hello world extract، استخراج زي الملفات المضغوطة. أوكي، هذا الخاص بالسامبلز. ننظر للوقت 5 minutes. أوكي. طبعا بقى لدينا الجيت مور اي ديز. الجيت مور اي ديز هذا الخاص، تذهب إلى جوجل بلاي ويعطيك تطبيقات مشابهة. هذا خاص بالناشر، ناشر التطبيق، منشئ التطبيق هذا يعطيك مجموعة تطبيقات يعني لا بأس فيها. ننظر إلى الوقت 6 minutes. أوكي، نوقف ونكمل بالدرس التالي إن شاء الله. مع السلامة.